السلام عليكم ورحمة الله، الصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناة فاتي كوكينغ، معكم فاطمة. هذه أول فيديو تاعي اللي راح نشاركها معكم واللي هي وصفة البريوش. بسم الله. نبداو بكاس حليب دافي، نزيد ملعقة كبيرة تاع خميرة، نخلطهم مع بعض، رشة تاع الملح. هنا عندي 6 مغارف سكر، نكمل نخلط بهذا الشكل. عندي 3 بيضات نديروهم مع بعض. كما راكم تشوفوا خلطت كلش. هنايا نزيد la vanille، ملعقة فانيليا، عندي الفرينة. راح نبدا بالعقل تدريجيا، اللي هي 700 غرام فرينة، كيس خميرة. هنا ça dépend الفرينة اللي تشرب واللي ما تشربش، كاين اللي تاخد كتر كاين اللي تاخد قل. انا استعملت سيم. عندي 80 غرام مارغرين تكون بحرارة الغرفة. هنا ضفت مبشر ليمون راح يمد قوشباب، ونخلط في ال pétrin قسمة تدخل مارغرين. هنا جبت récipient دهنو بالزيت باش ما يلصقليش. la pâte تاعي تعجنت شوية، قسمه دخلت المارغرين وخلاص. نزيد شوية زيت من الفوق ونغطيها ب papier film. هنا نخليها تطلع. انا خليتها طلعت la troisième، بديت نخدم. هاي ليك كما راكم تشوفوا ديغازيتها كما قلت لكم 3 fois. هذه هي troisième اللي نهبطها ونبدا نخدم مباشرة. هنا استعملوا الزيت تعاونكم، كل واحد كيفاش يحب الدوائر، كان يحبهم صغار كان يحبهم كبار، وراح يزيدوا يضاعف الحجم تاعهم. نخلوهم يطلعوا ما تقلقوش، 40 دقيقة عادي، ربع ساعة تقدروا تدهنوهم بالبيض. سقموهم بك ما تدوروش بزاف. هنا خلوهم يطلعوا شوية كما قلت هكا حوالي ربع ساعة، دهنوهم بالبيض، صفار بيض، كاين اللي يحب يديرها كاملة. انا هنا درت la vanille liquide. كاين يدير نسكافيه، كاين يدير قهوة، كل واحد واش يحب. هنا ندهنهم ونخليهم يطلعوا شوية، يعني 40 دقيقة كلش، تقدروا حتى لساعة. انا كنت شعلت الفرن تاعي 200 درجه باش يسخن مليح قبل ربع ساعة ولا 20 دقيقة. نديرهم يطيبوا، نقص للفرن 180 اقل شوية مده 10 دقائق الى 15، وشعلت له من الفوق. كي نطفي لتحت نشعل من الفوق باش يحمر لي. هاي لك النتيجة، جا خفيف. ان شاء الله نتمنى تجربوه. الى عجبتكم الفيديو ديروا لايك وقوموا بالاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله.